السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد اليوم جبنا لكم مرطب ديال CeraVe، la baume hydratante ديال CeraVe، كتخص البشرة الجافة والجافة جدا. بالنسبة لهاد la baume hydratante ديال CeraVe، يعني كنستعملوها في البشرة ديالنا في le visage، وكذلك كنستعملوها في le corps ديالنا الجسم. هاد la baume hydratante ديال CeraVe كتكون ثقيلة بزاف، يعني une fois مثلا كنستعملوها على le corps ديالنا كنماسيو بها، يعني حتى تدخل la crème الجسم ديالنا ولا le visage ديالنا. هاد المرطب ديال CeraVe كاينين بزاف ديال الانواع، كاين حليب hydratant ديال CeraVe كيخص كذلك الجسم وكذلك le visage الوجه، وكاين كذلك ال crème hydratante ديال CeraVe اللي تتكون ديال البشرة فقط العادية والبشرة الجافة. كاين كذلك مرطب CeraVe اللي تتكون فيه عامل حماية ديال 25 حتى ل50 SPF، كيخص البشرة العادية والجافة. بالنسبة لهاد la baume hydratante ديال CeraVe فيه les 3 céramides كما قلت لكم، يعني CeraVe معروفة بهاد الامور هادو. Les gels ديالها nettoyants، لا les gels moussants، la gamme كاملة تقريبا زوينة بزاف، كيشكروها الناس وكتكون اكثر مبيعا يعني في المغرب. وكذلك بالنسبة لهاد la baume hydratante ديال CeraVe، الناس اللي عندهم مشاكل يعني في البشرة ديالهم تتكون ناشفة، surtout في هاد الاواني الاخيرة، يعني surtout ما كاينه ما كاينه الشتا، ما كاينه يعني ما كاين والو، يعني البشرة تتكون ناشفة بزاف، تتكون فيها يعني داك التقشير كتقشر، فلازم يعني نستعملو هاد la baume hydratante ديال CeraVe، ولا نستعملو le lait، وكذلك ولا نستعمل مثلا مرطب ديال CeraVe، يعني باش نقصو ولا يعني نقللو من مشاكل ديال تشقق البشرة، حيت البشرة ديالنا الا ما كنرطبوهاش كتعرض للتقشير، كتعرض كذلك الانكماش، كتعرض للخطوط، يعني كتعرض لمجموعة المشاكل، منها كذلك التجاعيد والتصبغات وما الى ذلك. بالنسبة لهاد la baume hydratante ديال CeraVe ما فيهاش البارفان، ما فيهاش رائحة، ما فيهاش العطور، خالية من البارابين، يعني هذا هو l'avantage اللي فيها، مزيانة بزاف. وبالنسبة لهاد la baume hydratante فيها 177 ml، يعني غادي تديك واحد الفترة اللي هي زوينة بزاف. غير بالنسبة للناس بتوضيح، يعني الناس اللي تياخذوا هاد la baume hydratante خصهم une fois مثلا كيستعملوها خصهم يعني يماسيو مزيان حتى كتدخل داك الكريم ولا ديك la baume le corps ديالهم، ماشي بحال le lait ولا مثلا ال crème de visage يعني اللي تتكون دغيا كتشربها البشرة. هاد la baume hydratante تتكون ثقيلة، la texture ديالها ثقيل شي شوية، ولكن راها زوينة بزاف وواعره ومزيانه. كما قلت لكم، كذلك هاد ال CeraVe هادي moisturizing cream فيها ترطيب واعر، ترطيب زوين بزاف صراحة. و une fois مثلا كنستعملو هاد المرطب ماشي مشكل نديرو فوق منه écran ديال الشمس، داكشي على حسب البشرة ديالك، حيت كل ما كترطب البشرة ديالك كل ما يعني كتفادى مشاكل ديال التجاعيد، مشاكل ديال انكماش البشرة، مشاكل ديال تقشير البشرة، وكذلك مشاكل ديال الهالات السوداء والتصبغات وما إلى ذلك. بالنسبة لهذا la baume hydratante ديال CeraVe كتكون في les parapharmacies، كتكون كذلك في جميع الصيدليات، كتكون كذلك يعني كيبيعوها حتى مالين صحاب الماكياج كيبيعوها. المهم من الأحسن تاخدوها في ال para Confiance، وكذلك تكون حتى في la pharmacie، غير الثمن يقدر تكون زايد شي شوية. المهم لكم اختيار، لكم واسع النظر. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. وواحد القضية اخرى، الناس اللي عندهم البشرة ديالهم دهنية، كاين اللي تيقول ما محتاجش للترطيب، فهذا امر خاطئ جدا. البشرة ديالك سواء جافة ولا مثلا دهنية ولا مختلطة، فضروري ومؤكد دير crème hydratante ديال البشرة ديالك، باش يعني كل ما كترطب البشرة ديالك. كل ما كتفادى دوك المشاكل ديال التجاعيد والهالات السوداء، وكذلك انكماش البشرة والتقشير وشحال من حاجة. وكذلك ما ننساوش واحد الحاجة مهمه، شرب المياه بكثره، يعني شرب الماء بكثرة باش نتفاداو هاد المشاكل ديال التجاعيد ومشاكل يعني اللي كتعرض ليها البشرة ديالنا. كما كتشوف في هاد الاواني الاخيرة يعني الشتاء ما كايناش، والحرارة درجه الحرارة تكون مرتفعه، فلازم الانسان يدير الاحتياط ديالو، crème hydratante يكون عنده، وكذلك الواقي ديال الشمس يكون عنده على حسب البشرة ديالك. وحتى الناس مثلا الى واحلين باش ياخذوا شي écran solaire مثلا واقي ديال الشمس، غير يقول لي في ال commentaire اش من هما الواقيات ديال الشمس اللي déjà يعني مستعملين، باش انا ويقولوا لي النوعيات ديال البشرة ديالهم، ويقولوا لي يعني المدة ديال الاستعمال ديال المنتج. انا غادي نعطيهم الحل. الحل كاين، كلشي كاين، غير الانسان خصو يعني يسول اش من مشكل باش يعني يتفادى وياخد شي منتج اللي هو زوين بزاف، ومنتج يعني اللي كيكون في السوق، يعني شي منتج يكون طبي. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا، واللي عنده اي اضافه يخلي لي تعليق في اسفل الفيديو. وكذلك بالنسبة للاثمنه يعني داكشي على حسب، راه كيتغير كل من grossiste ولا من parapharmacie، الثمن تيكون كاع الاختلاف ديال ديك 5 درهم حتى 15 درهم، ماشي يعني شي فرق كبير. وهذا الشيء يعني تيكون يعني داكشي على حسب حتى الشركات بشحال خداو المنتج، يعني تقدر تلقاه بزايد ب10 درهم ولا ناقص ب10 درهم، داكشي على حسب، حيت حنا ما غاديش نحكمو على المنتج. l'essentiel هو انك خصك تاخد produit ولا منتج اللي هو موثوق، منتج يكون مزيان. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، وتبارك الله عليكم. وما نساوش يعني الناس اللي التحقوا بالقناة، شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم. واخا يعني القناة مازال ما في طور التطور، هادشي اللي كاين. واللي عنده اي اضافه يكتبها لي في ال commentaire، حنا راه كنجاوبو كلشي، كنجاوبو الناس، كنجاوبو اي واحد على السؤال ديالو. هادشي اللي كاين، وتبارك الله عليكم. وما تنساوش like و commentaire باش ديما يوصلكم الجديد.